ما قدرتش، عياو فيا القسم ما قدرتش. ذبحنا جوج عجول وزدت 80 كيلو تاع اللحم. تبارك الله. اللي زدت. تبارك الله. الحمد. ايوا. كتصفيها وياكي. ضروري تصفيوها، ما نديروش ديك الزريعه. وا باش ما تكونش ديك الزريعه وياكي. باش تكون صافية نيشان. شكون انا بعدك؟ الله السيحيه. الله يحفظك. خاطرك السيحيه. ها انت سي بوجمعه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تشوفوا حنا كنتواجدوا هنايا في منطقة غاسروت اللي غادي دار واحد الوعده. البارح كنا قصرنا هنايا، اليوم الاول ديالي كانت واحد الامسيه دينية، واليوم الثاني عاوده غادي تكون صدقه كبيرة اللي غادي يتجمعوا فيها تقريبا جميع الناس ديال من جميع المناطق ديال اقليم بركان. ان شاء الله غادي تعيشوا معنا الاجواء. الناس مازال كتوافد، وراه قريبا حنا تقريبا قريب صلاة الظهر، غادي يصلوا الظهر وغادي يقدموا لهم وجبة الغداء ان شاء الله بحول الله. وكلشي راه ناشط، كلشي فرحان، وسي بوجمعه راه معنا حتى هو راه ناشط كما راكم تشوفوا هنا. بارك الله. السلام عليكم وخليكم مع الفيديو ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تشوفوا هنا اتجاه غسروت ان شاء الله سيديك الصدقة او الوعدة الموسمية اللي كدار، اللي كيقولوا ودي ديال الجزارة، وانما هي ديال المحسنين، ولكن الجزارة هما اللي مكلفين بهذه الوعدة ان شاء الله. كما تشوفوا حنا وصلنا لهذا الوعدة وهذه الصدقة هنايا منطقة غسروت. غادي تعيشوا معنا الاجواء رائعة ان شاء الله بحول الله. تبعوا الفيديو الى اخره، واللي ما مشاركش في القناة يشارك في القناة، واعطونا ال like و partager باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله بحول الله. هذه هي الوعده ديال تغاسروت، صدقه تغاسروت. كما كتشوفوا حنا وصلنا، انتم شوفوا الاجواء رائعة والناس مازال كتوافد، وتقريبا راه هنا 12، وشوف الناس كي دايرين واحد الاقبال كبير. هذه الصدقة يعني معروفة بزاف. ايوا. كتصفيها وياكي. ضروري تصفيوها، ما نديروش ديك الزريعه. وا باش ما تكونش ديك الزريعه وياكي. باش تكون صافية نيشان. شكون انا بعدك؟ والله ما عرفتك. اخي الحفيظ. المهم عبد الحافظ راه يدير المجهود زعما الصراحة. ايوا. مسكين راه يدير المجهود. الله يجعل ربي يعطيه صحته. بالعاد الجاي ان شاء الله. خليفة بواه ان شاء الله، خليفة يا بواه. ربي آمين. والله يرحم الموتى. راه يدير المجهود ديالو زعما الصراحة والله العظيم. والسيحيه. ويا خويا عبد الحافظ. هاد الناس اللي راهم يسمعوا لنا كاملين، كاين اللي جا، كاين اللي ما جاش. حنا كيدوا علينا واحد النظرة باللي يقولوا الصدقة ديال الجزاره، حق حنا غير مسيرين. انتم مسؤولين عليها وصافي. ولا كنساهموا، ماشي ما نساهموش. كتساهموا، انا عارف تساهموا. الجزاره تا هما يساهموا معنا. واه. وحيت مسيرين وكان النساء ديالنا هما اللي كيطيبوا وحنا المنظمين وكل شيء، كيقولوا ديال الجزاره. مشات هك يعني. جات عادة ديال الجزاره، ما هي كل شيء ساهمنا، الجزاره ساهموا، الشعب الاخر البراني ساهم، كل شيء ساهمنا. اللي دار شي حاجة في سبيل الله. اللي دار شي حاجة في سبيل الله صافي، هادشي اللي كان اخويا. شكرا بارك الله فيك. يا ربي. مع السلامة. عندكم غير بالله. تبارك الله، كما كتشوفوا هنا الشوربة، هانتوما الشوربة. كما تشوفون هذا راه ال dessert واجد ان شاء الله بحول الله، غادي يقدموه للناس اللي حاضرين. ال dessert منوع فيه العنب والبطيخ ومخلط ان شاء الله بحول الله. كما راكم تشوفوها واحد تبارك الله بزاف ديال الطباسه او ديال الطواجن اللي راهم هنا فيهم او الكساعي اللي فيهم هذا ال dessert ان شاء الله بحول الله. كما تشوفوا هنايا معنا اليوم الشوربة هي كما العادة مناطق او اقليم بركان او منطقة بني زناسن تقريبا معروفة بالشوربه، والشوربه هي احلى اكله زعما الصراحة اللي كيقدموها للضياف. الشوربة من بعدها غادي يقدموا اللحوم او الدجاج او كما كتشوفوا الشوربة رائعة زعما الصراحة. شوفوا هنايا دائما حنا معروفين هذه المنطقة الشرقية بهذه الشوربة، وهذا راه اللحم. ما يسوقش مالو راه عنده هنايا مرحوله. انا يوجدوها ان شاء الله باش تصوروا غير الماكلة. كما كتشوفوا هنا كيكونوا حسبوا العدد شحال كاين من طابله، مجموعات، ويوجدوا راهم يوجدوا هنايا الطواجن فاش غادي. وجدوا كما كتشوفوا الطباسه كيوجدوا، كيكون عندهم العدد شحال كاين من طابله ان شاء الله بحول الله. كما تشوفوا هنايا السي عبد الرحيم، واحد الشاب صغير وطباخ زعما الصراحة في المستوى، وكاع الناس كيلغاو له والناس كيعجبهم، وظريف وكيتعامل مع الناس وما كيشرش حتى في الاثمنه ما كيشرش. واللي بغاة يتواصل معاه ولا نقدموا له النمرة ديالو، وراه طباخ يعني الصراحة في مجهد كاع المناسبات وكلشي. كما كتشوفوا هو هنايا طباسه اللحم ومعروف الزيتون، عاود الزيتون كما كتشوفوا هنا، الزيتون مع الزيتون والبصله، البصله كما كتشوفوا مع السلة كما كيديروها، حسب هي البصله اللي كيديروها فوق الزيتون ان شاء الله بحول الله، وغادي يقدموها ان شاء الله للناس الحاضرين. هادو راهم يقطعوا البطيخ يوجدوه كما كتشوفوا، هادو كيقطعوه، كانوا يقطعوه يوجدوه، هادو كيوجدوا البطيخ، كيوجدوا ال dessert وكلشي. ها انتم هادو هما اللي قطعوه، هما اللي داروهم في دوك الطباسه، هما مازال كيقطعوا هاد، لان مازال كاين الطباسه بزاف، كاين طوابل بزاف. كما كتشوفوا هنا الخير موجود، كلشي ياكل كلشي يشرب ان شاء الله بحول الله، والخير موجود ان شاء الله. كما كتشوفوا هنا مازال باقي اللحم، عاد مازال باقي اللحم، باقي الشوربة، باقي كلشي، الخير موجود. الله يتقبل منهم وصايم هاد المحسنين هادو ان شاء الله بحول الله. بارك الله، الله يبارك. ضرب الشرع طيب. كلشي راه واجد. الله مع الفشل. وكتسناو غير الظهور ياك ان شاء الله. السي عبد الرحمن راك مزيان، راك بخير. السي عبد الرحمن ما تقدرش تعرف ثاني كيف شحال كان ديال الناس ولا تقريبا ما تقدرش تعرف. كل عام وبشحال. كل عام كاين وبشحال. العام اللي طاح في 170، كاين العام اللي طاح في 130. كل عام من 200 فوق بحال إن شاء الله. عام طيب 3 ديال العجوله، 4، كل عام ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله. السي حافظ معاهم. واه السي حافظ. خويا السي يحيى لاباس. الليلة هذا النهار الزوج الساعة هذا هو النهار الكبير. هذا هو النهار الكبير، ولكن عندنا حنا كلشي متقاد. عندنا متقاد، كاين الليل كاين النهار. كاين البارح كاين اليوم. عاود كاين الليل بزاف تاع الطلبة كيحضروا الطلبة وصلاة الرحيم وقراءة القران، هذاك الشيء اللي يعني متقاد عندنا غير كيف كيف. غير المهم واحد يعني صراحة بهذا الشيء بالفرح، الناس واكله شاربه وصله الرحم هي الاساس كاع، ما هذاك الشيء معتبر. كلشي كان الحمد لله البارح كلشي واكل شارب وكلشي غادي ناشط. هذاك الشيء هاد العام كنا نديروا الطعام، الطعام راك تعرف اللي الجو من الحرارة. لا مع الحرارة كلشي كنا نسمعوا شي الهضرة، شي يقول لك حامه، شي الناس ما ناكلوش، شي هادي شي هادي، وغيرنا الاتجاه، درنا الشوربة ودرنا المرقه. تبارك الله. والماكله القديمة هذه الاصلية ديالنا. درنا الماكلة ديال تاع العرسه ديال بكري، راه البكري ديال لك ديال لك المرقه بالزيتون وفوق هذيك هي الزينة، فوق البصله والمطيشه، بحال اللي دارك كيما ديالك هذه. كونك تشوف المراة متعامرين، الخير موجود، الخير المهم شوف انا هو امين المال كنت بلا ما نشاور اللجنة بلا هذه غير بالزيادة. الحمد لله. نخاف ما كنرضاش يقولوا ما بقاش، خصنا غير يزيد، لان ما تقدرش تعرف العدد اللي غادي يجي. الله يرحم الوالدين. العام فات وقع لنا واحد العطاب ولا ما جاتش الغاشي، شاطنا واحد شي تاع اللحم وكل شيء، ما عينا ما نصدقوا عليه واحد الحساب واحد شوية نقولوا رمينا ما نكذبوش على ربي، ولكن العام واخا هكاك ما قدرتش، عياو فيا القسم ما قدرتش. حنا جوج عجول وزدت 80 كيلو تاع اللحم. تبارك الله اللي زدت. تبارك الله. الحمد لله يا سيدي ربي، ونطلب بيا ربي تقبل بينا، والله يرحمنا غير بالشتاء. امين امين يا رب. هادشي يا رب الشعب كامل باغي يتشتى، يا رب يرحمنا غير بالشتاء. امين امين. والله يخلف على هادي الثياب هو راك تشوف السي عبد الرحيم. تبارك الله عليك السي عبد الرحيم، راه زعما الصراحة ما نهضرش عليه، الثياب هو ما شحال من عام هو يطيب لنا. ها تبارك الله عنده الماكلة زينة. ما نهضرش على هادشي ديال بصح ماشي ديال. الحمد لله. الخير موجود، والله يرحمنا. آمين. والله يجعل ربي يتقبل بينا. آمين. يا ربي يتقبل بينا، والله يرحم الموتى كاملين، الله يرحم واحد الانسان الله يرحمه في هذا النهار، عمي محمد الخالدي هو الاساس اللي انا نعقل على راسي بي كنت صغير، هو اللي كان ينظم هذه الصدقة. مشيت واحد المدة ديال 4 سنين 5 سنين ولا ما بقاش ندير هذه الصدقة. كنا في 3 في السوق وقلنا للخوت يلاه نحيو هذه الصدقة هذه. تكلم هو قال لي وقال انا كبرت ما خصني نجمع وما خصني نوقف. بقيت بالواحد الواحد الواحد، غير اللي يقول لي ما نقدرش نجمع، قلت له خويا انا جمعت، قال لك سيدي مرحبا. والحمد لله هذه نقول لك واحد المدة ديال 15 عام، 17، 18، المهم ما خصش نقول الخير موجود، وعام احسن من عام. صراحة راك متحمل مسؤولية كبيرة بوحدك. عام احسن من عام. ونقول نزيد واحد الحاجة، واقسم لك بالله يا ربي تقبل مني هاد الدعاء يا ربي، عطيت العهد ديالي بلي كنت غادي نريض هاد العام ننسحب، ولكن اللي يعطيني شي ظروف قالوا لي يا سي عبد الحفيظ احنا سمعنا باللي باغيو تريضوا، راكم الا ريضتوا غيتريض تغاسلوت، ولا ريضتوا انتم دي ولا تتريض كاملة. شكون اللي قال لك ريض؟ جينا عمرو حاسبناك، عمرو هضرنا معاكم، عمرو شاورناكم ولا هادي، انتم فيكم كل شيء. كي الحاج محمد العلاوي، كي مولد الحاج ميمون الزياني الله يرحمه، كي الجماعة كامل، المهم ماشي كاع الناس هاد اللي سمعت، الجماعة كامل والله يرحمهم، كاين اللي راحي كاين اللي ميت. امين. والله يرحم كاع، والله يجعل الصدقة مقبولة، كينفق علينا كي بالقليل كي بالكثير. راك محمل مسؤولية كبيرة صراحة. يا ربي تقبل بينا، يا ربي تقبل بهاد الناس اللي ساهموا معنا في هاد الصدقة كامل، كاين اللي جاي ياكل معنا، كاين اللي ساهم بالفلوس، كاين اللي واقف معنا، كاين حتى اللي راك تصور فينا، كلشي المهم. الحمد لله. اقسم لك بالله، نقسم لك بالله، وهذا الصباح الفتاح كي صليت الفجر وصليت. كما تشوفوا هنا السي عبد الحفيظ قلبه عنده حساس وزعما كيبغي الخير للناس وربي معاه زعما بهذه المسؤولية اللي كيدير. الصباح اقسم لك بالله الا صليت بالفتاح، والله الا صليت. الحمد لله، الحمد لله، راك دير الاجر، الحمد لله. الله يرحم والدينا السي عبد الحفيظ، بارك الله فيك. كما راكم تشوفوا هنا حان وقت صلاة الظهر، ان شاء الله الناس غادي تمشيو عندهم، غادي يجيو هنايا الناس يمشيو يصليو ان شاء الله، ونمشيو حتى حنا نصليو معاهم ان شاء الله بحول الله. كما راكم تشوفوا هنايا الناس غادي تمشي للجامع ان شاء الله بحول الله، نمشيو نصليو. بارك الله السيحية. الله يحفظك. خاطرك السيحية. السلام عليكم. الله يحفظك. كيف داير؟ ça va بخير مزيان؟ كيفاش الله يحفظك، بارك الله فيك. كما تشوفوا هنايا الان راهم يقدموا غداء، يقدموا لهم، بداو لهم الشوربة، لان الشوربة هي الرئيسية اللي كيبداو بها، هي الشوربة دائما في المنطقة ديالنا، وبني زناس المعروفين بالشوربه. قدموا لهم الشوربة، من بعدها عاد اللحم او مع البرقوقه ومع الزيتون، ولا دايرين مع الزيتون. ان شاء الله بحول الله وكلشي غادي يفوت بخير، والخير موجود ان شاء الله بحول الله. كما راكم تشوفوا هنايا حنا رانا نبداو بالجامع، عطونا الغدا للجامع، ومن بعدها الناس اللي راهم برا عوده، كلشي منظم، كلشي الحمد لله. ونشكر السي عبد الحفيظ اللي قام بالمجهود ديالو، لانه هو اللي محمل مسؤولية كبيرة على ظهره، وهو اللي مكلف بزاف بهذه المسؤولية ديال هذه الصدقة وهو الوعده ديال التغاسلات. والله يكثر خيره، ونتمناو المزيد من الاجر ان شاء الله بحول الله. كما تشوفوا هذا السي عبد الحفيظ معنا، هذا هو السي عبد الحفيظ راكم تشوفوه. دائما قائم بالموجب ديالو كما تشوفوا هنا. هنا راهم يتغداو ان شاء الله باذن الله، يتغداو من يكملوا ان شاء الله، كل واحد يمشي الدار ديالو ان شاء الله في الامان ان شاء الله بحول الله. لما الخبز. ان شاء الله اليوم هذه هي النهاية ديال هذا الفيديو ان شاء الله. كما كتشوفوا الاجواء رائعة والناس كل واحد غادي في امان الله، والله يتقبل من جميع المحسنين اللي داروا هذه الصدقة ان شاء الله. ونشكر السي عبد الحفيظ على المجهودات اللي كيديرها باش يرضي كاع الناس ان شاء الله بحول الله، والصبر اللي عطاه الله. كما كتشوفوا اجواء رائعة هنا، كتشوفوا شحال العدد من الناس اللي راهم مروحين، شي البركان، شي وجده، شي تافوقات، كل واحد جميع المناطق ديال بركان تقريبا حتى من المدن بعاد كيجيو من احفير، كيجيو من الشوحيه، كيجيو من زيو، بزاف ديال الناس اللي كيجيو العدد كبير كما كنشوفوا الطريق عامر عامر. الله يتقبل، ومرة اخرى ان شاء الله بحول الله نخليكم في امان الله، وفيديو اخر جديد ان شاء الله بحول الله. ما تنساوش تضغطوا على ال like باش يوصلكم فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. الى اللقاء في فيديو اخر.